كاين لحظات في الحياة توجعنا وتكسرنا ونحسو روحنا وحدنا، الدنيا ضايقة بين يدينا. بصح حابة نقول لك حاجة حبيبتي الغالية، بعد الضعف اللي جزت عليه وبعد الانكسار اللي كنت فيه وبعد الفقدان الأمل اللي كنت عايشاته، اليوم راني قوية، راني نقدر نوقف على رجلي مرة وجديد، بحجابي، بإيماني، بابتسامتي، بسعادتي، بولادي. هذا الفيديو من قلبي لكل وحدة فقدت الأمل وبغات تبدأ من جديد. ماشي عيب حبيبتي، ديري في بالك باللي ماشي عيب هذا الشيء، ماشي عيب انك طحتي وتكسرتي وتغدرتي، بصح عاودي نوضي، ما تنسيش روحك باللي انتي امرأة قوية ومؤمنة بروحك. ابكي، ديري وش حبيتي، بصح العيب كي تقعدي طايحة، العيب كي تخلي العباد يخزروا فيك نظرة الاستصغار ويقولوا مسكينة تغيظ، واللي يستشفى يستشفى. شوفي حبيبتي، كملي معنا الفيديو هذا وخلي طاقتك ترجع لك من اول وجديد وتولي انسانه جديدة اقوى من اللي كنتي عليها في الاول. مساء الخير حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد، فيديو كيفاش انتقلت من الانكسار والضعف اللي كنت فيه. كاين بزاف حبيباتي اللي كانوا يتابعوني في قناتي الاولى كانوا يعرفوا الاشياء اللي مرت بيها، وعاودت نط بقوة، عاودت نط امراة قوية اكثر من اللي كنت، امرأة ب100,000 جندي حديدي. صدقوني حبيباتي، اليوم راح نشارك معكم التجربة هذه بإذن الله، راح تعاونكم كل وحدة راهي فاقدة الأمل وحاكمها اكتئاب وطايحة وحست روحها باللي خلاص لحقت لل zéro ما قدرش تكمل. اسمعي الفيديو هذا حتى الأخير وراح تولي إنسانة جديدة بإذن الله. حبيباتي الغاليات، على بالي بلي المرأة تجوز بمراحل صعبة بزاف، parce que المرأة إنسانة عندها قلب رقيق. على هذا الشيء دايما تلقى انكسارات، تلقى طيحات، تلقى نوضات، تلقى ناس يغدروها. اي وحده فينا على بالي بلي جازت بمأساة كبيرة، وكاين الوحدة اللي جوزت المأساة طاحت وما ناضتش. جيت لهذه اللي ما قدرتش نوض، نقول لك نوضي حبيبتي، الدنيا هذه كل واحد يسي يغلب خوه، القوي يغلب الضعيف. حبيبتي ما تقعديش تشوفي هذوك الناس اللي راهم يخزروا فيك النظرة هذيك الاستحقار، ولا نظره اللي تغيظيهم تمسكين، ولا نظره اللي يقولوا يحليلها. جزت انا كامل من هذه المراحل، كنت نطيح نبكي نكسر. كانوا الناس في هذاك الوقت كاين اللي يستشفى فيا، وكاين اللي يضحك عليا، وكاين اللي يقول مسكينه، وكاين اللي يقول مغبونه. بصح انا في هذاك الوقت كنت ن récupérer روحي، هما كاين اللي يستشفوا فيا وانا ن récupérer روحي. نعرف عدوي وحبيبي، نعرف كي نطيح باللي ما لقى حتى واحد، باللي نرفد روحي بروحي. عاودت بنيت شخصية قوية بزاف وعرفت فيها عدويا وحبيبي. شوفوا اي حاجة تجربه نجوزوها في الحياة تعلمنا الانسان اللي يوقف معانا، والانسان اللي يدعمنا، والانسان اللي راح يكون السند لينا. jamais حبيبتي تفقدي الامل في حياتك، عاودي نوضي. انا جيتكم بروتيني هذا الخفيف ظريف باش نقول لك حبيبتي اعتني بنفسك. الحاجة الاولى حبي روحك، لانك راح تلقاي روحك في الاخير، ما حتلقاي حتى واحد. حبي الحاجة العزيزة ليك، حبي راحتك، ريحي، وفري وقت لعمرك، اشري اشياء تحبيها انتيا، ما تضحيش بزاف. التضحيات اللي كانت تكون لاي انسان، صدقيني هذاك الانسان غدوه من غدوه ما راحش يضحي عليك، راح كي يشوفك طحتي يصفق ويجوز عليك. صدقيني حبيبتي تلقاي روحك. اول حاجة في تقوية الشخصية حبيبتي انك تلقاي روحك. حبيت ندير معك واحد التفاوض، نقول لك حاجة، انتي الا راكي شايفه روحك بلي ذات شخصية قوية، وبلي انتي انسانه مميزة، وانتي خير من اي وحده تعرفيها، كي حاسه روحك بلي انت انسانه مميزة. من حق الامراة فينا انها تحس، كل وحده تحس روحها انها مميزة. ديري اشتراك في القناة. هل حسيتي روحك انك رايحة ديري الاشتراك هذا في القناة؟ هل حسيتي روحك انك تحتاجي انك ديري هذا انت عندك اولوية انك ديري هذا الاشتراك؟ الا كنتي شفتي روحك بلي كنتي رايحة ديري الاشتراك، عارفه بلي انت شخصيتك راهي في مرحلة متطورة، بلي راكي ثقة بروحك، انت انسانه مميزة، انت انسانه واثقة. بصح الا قلتي انا ما نديرش، عاودي راجعي روحك، وعاودي راجعي معاملاتك مع الناس، وعاودي راجعي الاشياء اللي راكي ديريها، وحبسي التضحيات، وثقي بروحك، خلي نفسك قوية. صدقيني حبيبتي، انا الانكسارات اللي جزت منها كل حاجة صغيرة علمتني درس كبير وزادت فيا قوة. عمال خلي هذوك الأشياء اللي كانت تضعفك هي المصدر القوة تاعك. خلي أي حاجة ضعفاتك وأي مشكل ضعفك وأي إنسان ضعفك هو مصدر القوة تاعك. عارفي كيفاش تستغلي هذا الضعف باش ترجعيه قوة. نحي الاشخاص اللي يديروا لك مشاكل في حياتك من راسك، ما تخبيش في كلامهم، ما تخميش فيهم، عيشي بلا بيهم. تعلمي انك تكوني مستقلة مع روحك. كي تعيشي انتي مع روحك في غابه تعيشي عادي، ما تحوسيش تربطي حياتك باشخاص واحد اخرين، parce que في الدنيا هذه راح تلقاي غير روحك، صلاتك، دينك، ايمانك، هذا واش راح تلقاي. مانيش نقول لك عائلتك ولادك هذو يجوا في الطريق، لكن ما تخليش نسبة التضحية اللي تضحيها على جالهم اكثر من نسبة حبك لنفسك، parce que في الاخير ما راح تلقاي والو. لولادك يروحوا يتزوجوا، الزوج اذا كان صالح ويحبك راح يقعد معاك للاخر، sinon راح يشوف حياة واحدة اخرى، وراح تلقاي روحك انت اللي ضحيتي هذيك التضحيات. شعرك عمرك ما سقمتيه، حوايجك عمرك ما شريتي حوايج الله الله، خرجه jamais خرجتيها، عمرك ما قعدتي ماكييتي وتكسلتي، عمرك ما قعدتي نهار بلا ما تخدمي شغل، دائما تهمبيه، دائما شغل، دائما دراري، دائما هذو كامل تضحيات. مع الاخر تلقاي روحك وحدك، شعرك مجعجك، جباتك مقطعه، وانتي راكي قاعدة تسناي هذاك الزوج est-ce que يجي ولا ما يجيش، ولادك est-ce que يطلعوا عليك ولا ما يطلعوش عليك، وليدك يولي لا مرضتش عليك مرته ما يرضاش عليك. هذه هي الحياة المرأة باختصار. هذا وش راح صاري في المرأة. عمال نقول لك نهار تكوني تحبي روحك وتتحفي روحك، اي انسان في العالم لا يتجرأ انه يجي يقرب اتجاهك، حتى وكان ولادك، حتى وكان الزوج تاعك، يشوفوك دائما انسانه نشيطه وانسانه لابسه وانسانه تحب روحها وانسانه تحب تخرج وتحب تاكل وتحب تتحف. راجعي نفسك حبيبتي، الدنيا هذه راهي اختبار وامتحان، وربي طاهنا باش نعيشوها مليح، ما طاهناش باش نضحوها. الا كاين حاجة ولا اي حاجة تضحي بها في وقتك وحياتك هي دينك وقرانك وصلاتك وحجابك، هذه هي حبيبتي. صدقيني à part هذا الشيء ما عندك حتى حاجة في الدنيا تضحي على جالها. سيي ديري مشاريعك، سيي طوري من روحك، سيي طوري من اهدافك، سيي طوري من قرايتك، كوني دايما انسانه ناجحة واثقة بروحها قوية، وتشوفي كيفاش انسان اي انسان تعرفيه راح يدير لك الف حساب والف قيمة. الدنيا هذه ولات كل حاجة بواش عندك واش تكوني وشنو كنتيه وكي نتلاقى بك واش تكوني، هذه هي اي حاجة في الدنيا ولات هكا. عمالة حبيبتي استغلي حياتك مليح وعرفي كيفاش تمشيها ومشيها مع الناس صح، وما تضحيش ولا راكي منهده ومنحطبه، نوضي ورجعي هذاك الضعف قوة. كل حاجة ضعفك رجعيها مصدر قوة ليك، ونحي العباد من راسك وعيشي هانيه، عيشي لنفسك وفقط حبيبتي الغالية. هنا لحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم ولقات استحسانكم، نتمنى تشتركوا في القناة. الى اللقاء.